في 31 مايو 2022 وصلت حاملة الطائرات الأمريكية المتقاعدة CV-6000 إلى نهاية حياتها. تكسير السفن الدولية المحدودة في براونسفيلد، تكساس، حيث تختتم حاملة الطائرات العملاقة رحلتها الأخيرة. بدأت الرحلة من بريميرتون، واشنطن، وأبحرت بواسطة سفينة الجر لمدة 4 أشهر ونصف، لأن حاملة الطائرات كانت أكبر من أن تمر عبر قناة بنما. لذلك كان من الضروري تجاوز أمريكا الجنوبية بأكملها وأخيراً الوصول إلى مصنع تفكيك السفن. بعد وقت قريب ستقوم الشركة بتفكيكها، وستموت آخر حاملة طائرات كبيرة تعمل بالطاقة التقليدية للبحرية الأمريكية. تكريماً لحاملة الطائرات، هرع عدد كبير من السكان المحليين إلى الشاطئ لتقديم احترامهم للظهور النهائي لحاملة الطائرات. تعد كيتيهوك أكبر حاملة طائرات تعمل بالطاقة التقليدية في العالم، حيث تبلغ إزاحتها الكاملة 81.70 طن، وهي أعلى بكثير من حاملات الطائرات الأكثر تقدماً في المملكة المتحدة الملكة إليزابيث وأمير ويلز، أي ما يقرب من ضعف حجم حاملة الطائرات الفرنسية شارل دي غول التي تعمل بالطاقة النووية. تم نشر كيتيهوك في اليابان لفترة طويلة خلال فترة خدمتها، وهي رمز للأسطول السابع للبحرية الأمريكية. وتحمل كيتيهوك جناح الطائرات الحاملة 15، ولديها 9 أسراب طائرات تحت ولايتها القضائية. في ذروتها يمكن أن تحمل ما يقرب من 100 مقاتلة من مختلف الأنواع. ومع ذلك فإن حاملة الطائرات القوية هذه لم تستطع مقاومة تآكل السنوات، وتم تقاعدها في 12 مايو 2009. حققت البحرية الأمريكية أيضاً القوة النووية الكاملة لحاملة الطائرات، وكانت كيتيهوك المتقاعدة في وضع الخمول. في الأصل كان هناك قول مأثور مفاده أن الولايات المتحدة أرادت بيع كيتيهوك إلى الهند، وكان السعر $1 أمريكي فقط، ولكن الشرط كان يجب شراء طائرة حاملة سوبر هورنيت. ولكن الآن تم اختبار طائرة حاملة سوبر هورنيت في الهند، وتم إرسال كيتيهوك إلى مصنع تكسير السفن من قبل الولايات المتحدة. يعتقد بعض الناس أن هذه هي الولايات المتحدة الغادرة، فمن المستحيل حقاً بيع كيتيهوك إلى الهند بعد كل شيء. فعاليتها القتالية أعلى بكثير من فكرة مادية وفكرة مجتمعة. ولكن من تحليل القوة النارية بدون، قد تكمن المشكلة في $1. بالنسبة للشراء العسكري الهندي، السعر ليس مشكلة، المشكلة في عرض $1. نظراً لأن الهند أنفقت $1 من روسيا لشراء حاملة طائرات مستعملة. بعد ذلك عانت الهند من متلازمة $1. بمجرد أن سمعت $1 ارتجفت. تم بيع كيتيهوك التي لم يهتم بها أحد أي الشركة الدولية لتكسير السفن المحدودة بسعر رمزي قدره 1 سنت. وكانت حاملات الطائرات الأخرى للجيش الأمريكي تساوي $1 أمريكي عند تكسيرها، وكان سعر هذا ال1 سنتا مهينا بعض الشيء لكيتيهوك. وستنهي كيتيهوك حياتها الرائعة في مصنع تكسير السفن في جزيرة بادري الجنوبية على الحدود بين الولايات المتحدة والمكسيك. مصنع أفديفكا لفحم الكوك أوكراني ربما يكون ثاني مصنع نوزوف للصلب. من المرجح أن يصبح مصنع أفديفكا لفحم الكوك، وهو موقع مهم استراتيجيا في ضواحي دونباس أودون، ثاني مصنع لفولاذ آزوف للجيش الأوكراني، والذي تم بناؤه بقوة استثنائية نتيجة للحرب في شرق أوكرانيا قبل 8 سنوات. ويقع أفديفكا في أوبلاست دونيتسك في شرق أوكرانيا، على بعد 22 كيلومترا فقط من مدينة دونيتسك عاصمة أوكرانيا. والمصنع نفسه هو أكبر منتج لفحم الكوك في أوكرانيا، المملوكة لشركة ميتينفيست أكبر عملاق الصلب الأوكراني. شركة ميتينفيست ومصنع يوزوف للصلب السابق ملك للملياردير الأوكراني ريناتو أكميتوف. والأهم من ذلك أنه مصنع فحم الكوك كبير يحتوي على كمية كبيرة من نترات الأمونيوم والأمونيا، وهناك العديد من مركبات فحم الكوك شديدة السمية. بمجرد تفجيره بشكل غير صحيح فإنه سيدمر جميع الكائنات الحية بدائرة نصف قطرها 20 كيلومترا، وبالتالي يسهل على الجانبين الدفاع عنه ويصعب مهاجمته. وسيكون الجيش الروسي مترددا في تفجير المواد الكيميائية، مما يجعله ثاني مصنع لفولاذ آزوف. يشبه مصنع أفديفكا فحم الكوك إلى حد كبير مصنع إيليتش في ماريوبول، وهو أصغر ب3 مرات من مصنع آزوف للصلب، وله قاعدة أقوى تحت الأرض، والمصنعان مختلفان تماما عن مصنع آزوف للصلب. ومصنع آزوف للصلب هو مصنع للمعادن، تم بناؤه في الأصل للخطة الدفاعية للمدينة الخلفية، وقضى الجيش الأوكراني 8 سنوات في تحويله بشكل منهجي إلى منطقة محصنة. وكان مصنع أفديفكا فحم الكوك في الأصل منطقة خط أمامي على بعد بضعة كيلومترات، هو مطار دونيتسك ونقطة التفتيش. منطقة أفديفكا الصناعية هي جسر يجب مهاجمته، مما يعني أن معركة أفديفكا ستكون وحشية. علاوة على ذلك أن مدينة أفديفكا نفسها أصبحت منطقة محصنة قوية،
مع عدد كبير من القوات الأوكرانية. فمن الصعب النجاح في الهجمات الأمامية، ومن الصعب جدا الهجوم من الأجنحة. ولكن بشكل عام، بغض النظر عن مدى قوة القلعة، طالما أنها محاصرة بدون إمدادات، فإن المدافعين الداخليين هم في نهاية المطاف طريق مسدود. من الواضح أن هيئة الأركان العامة الأوكرانية تفهم أيضا هذه الحقيقة. يبدو أنه لم يتبقى سوى جزء من قوات التغطية في مصنع أفديفكا لفحم الكوك والمنطقة الصناعية لإبطاء التقدم الروسي إلى منطقة لوهانس. وحوش الحرب الباردة ستذهب إلى أوكرانيا. بريطانيا وألمانيا تتعاونان لمساعدة أوكرانيا بمدافع الصواريخ من طراز M270. في 1 يونيو 2022 أعلنت الحكومة الأمريكية عن مساعدة أوكرانيا ب4 مجموعات من صواريخ M142 هيماس ذاتية الدفع. وأثارت هذه الخطوة مرة أخرى حماس الدول الغربية لمساعدة أوكرانيا بالصواريخ. وفي الآونة الأخيرة أعلنت ألمانيا والمملكة المتحدة أنهما مستعدتان لتسليم لأوكرانيا نسخة معززة من صواريخ هيماس، صواريخ M270. وذكرت صحيفة دي تاجوس شبيغل الألمانية في 1 يونيو أن الحكومة الألمانية تعتزم مساعدة نظام الصواريخ M270 إلى أوكرانيا، وتوصلت إلى اتفاق مماثل مع الولايات المتحدة. ومن المتوقع أن يتم تسليمها إلى أوكرانيا في نهاية يونيو. ولدى الألمان حاليا 158 نظام مدفعية صاروخية من طراز M270، والتي لها لون قوي من الحرب الباردة بسبب قدرتها على زرع ألغام مضادة للدبابات من طراز AT-2. خلال الحرب الباردة، كانت جمهورية ألمانيا الاتحادية في طليعة الحرب الباردة بين الشرق والغرب، وكان عليها أن تقاوم عشرات الآلاف من الدبابات في الجيش السوفيتي الغربي. كانت وضع حقول ألغام الدبابات وسيلة فعالة جدا للتأخير. كانت ألغام AT-2 المضادة للدبابات لغما مجوفا. الحجم يقارب حجم الصندوق العادي المحكم بالزيت. وبغض النظر عن الأداة المستخدمة، يمكن وضع الألغام، ويمكن دعم هذا اللغم بنوع من الإطار القابل للطي أثناء وقت تخلص من الخطر، ثم إخراج سلك. فيمكنه تفجير اللغم وإلحاق أضرار جسيمة بالمركبة عندما تمر المركبة المدرعة للدبابة، سواء كان ذلك هو الجنزير أو جسم السيارة بمجرد لمس السلك. حسناً، هذا كل ما هو موجود اليوم. كم تعتقد أن هذين الصاروخين الأنجلو الماني يمكن أن يلعبا في ساحة المعركة الأوكرانية في المستقبل؟ لا تتردد في نشر تعليقاتك في قسم التعليقات. سنراك في العدد التالي.